ببيضة واحدة بس عملت أكتر من 60 قطعة من كوكيز الشوكولاتة. فاخر جدا، طعمه كده بيدوب من أول قطمة ومليان شوكولاتة. بجد لازم تجربوا الوصفة دي وإن شاء الله تعتمدوها. يلا نشوف هنعمل إزاي الكوكيز الحلو ده، بس يلا نسمي بالله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا هقول لحضرتك في الفيديو المقادير بالكوباية، وهكتبها أسفل الفيديو بالكوباية وبالجرام عشان حبايبي اللي بيحبوا المقدار بالجرام. معايا كوباية من السكر البودرة تكون ممسوحة، ولازم هنا السكر يكون بودرة. عليها كوبايه الا ربع من الزبده، والزبده هنا تكون طريه في درجه حراره المطبخ. هقلبهم مع بعض بالمضرب اليدوي او بالمضرب الكهربي، الاتنين هيدوكي نفس النتيجه الفرق المده. المهم تخفقيهم مع بعض لحد ما يتضاعف حجمهم ويبقى لونهم كريمي وابيض بالشكل ده. مجهزه بيضايه مخرجاها من التلاجة من شويه، وظرف فانيليا. البيضه ما ينفعش تكون ساقعه علشان الزبده ما تفصلش، لازم البيضه تكون بدرجه حراره المطبخ. هضرب البيضه مع المكونات لحد ما تختفي. هنزل عليهم بمعلقتين كبار من الحليب البودره، وحاولوا ان انتوا تضيفوه، ما تستغنوش عنه. هو ممكن لو مش موجود عندكم ما تحطوهوش، بس بيفرق جدا في طعم الكوكيز. ومعايا تلت كوبايه من الزيت، اي زيت يكون ريحته حلوه ويكون خفيف. بعد ما بحط اي مكون بقلبه مع اللي قبله لحد ما يختفي. وهضيف كمان معلقتين من الكاكاو الخام الغير محلى، معلقتين كبار، هيدوكي اللون الحلو اللي شفتيه ده. ممكن لو عايزه اغمق ممكن تزودي شويه، بس هنا اللون مظبوط. اتاكدي من نوع الكاكاو اللي مستخدماه ان يكون طعمه حلو وريحته حلوه، لان بيفرق قوي برده في كوكيز الشوكولاته. انا بستخدم الاسباني. مجهزه 3 كوبايات ونص بعد النخل من الدقيق. انا بستخدم دقيق جميع الاستعمالات. ونص معلقه ممسوحه من البيكنج باودر، ما تزوديش اكتر من كده، بيكنج باودر. ورشه ملح علشان الكوكيز بتاعك ما يفرش. هنزل بالدقيق بالتدريج، وزي ما قلت لحضرتك اسفل الفيديو هكتب لك المكونات بالكوبايه وبالجرام بالظبط، علشان لو بتحبي تشتغلي بالجرام. نزلت بالدقيق بالتدريج على مرتين. اول ما بتختفي الدقيق بضيف الكميه التانية، وهبدا ان انا الم العجينه بايدي. وطبعا الكوكيز من النواعم ما ينفعش نعجن كتير. اول ما الدقيق بيختفي، اختبار العجينه ان هي تنضف الطبق حواليها بالشكل ده، وايدك اللي انت بتعجني فيها يبقى فيها العجينه ملزقه. اختبري بايدك النظيفه، لو مش بتلزق فيها يبقى انت كده ما شاء الله المقادير بتاعتك مظبوطه. هاخد العجينه بتاعتي وهدخلها التلاجة 10 دقايق، بس هعملها الاول اختبار اشوف ان هي مش بتشقق. هضغط عليها كده، اعمل كوره واضغط عليها اللي هي ما شاء الله اللهم بارك مش بتشقق، تعرفي ان انت هتعملي احلى كوكيز. دخلتها التلاجة شويه ربع ساعه على ما شغلت الفرن وجهزت الصواني. ومعايا هنا شوكولاته بالحليب مقطعاها مكعبات. لو مش متوفره عندك ممكن تستخدمي شوكولاته شيبس عادي لتزيين الكوكيز. الصواني اللي بحط فيها الكوكيز او برصه فيها مش مدهونه اي حاجه خالص، هو في ماده دهنيه كفايه. وطبعا واضح من ايدي ان هو الزبده ما شاء الله فيه حلوه، يعني ما شاء الله متشبع بالزبده. وهاخد كل كوره وهكورها، مش هضغط عليها علشان هو لسه لما بيدخل الفرن بيفرش شويه صغيرين. انا بضغط عليها بالشوكولاته اللي بحطها، بحط عليها كذا مكعب كده من الشوكولاته اللي بالحليب، بيبقى طعمها خطير. وزي ما قلت لكم ممكن تحطوا شوكولاته شيبس لو مش متوفر عندكم شوكولاته بالحليب. الكميه اللي عملتها دي من الكوكيز اخدت معايا 200 جرام من الشوكولاته اللي هو قالب شوكولاته سما. انا بحب استخدمها جدا. برصه في الصواني وبسيب مسافه بين كل واحده واختها، لان هو لما بيدخل الفرن بيفرش حبه صغيرين، مش بيفرش قوي، لا بيفرش حبه صغيرين. وحاولي ان انت ما تضغطيش عليه قوي علشان يبقى فيه يبقى عالي كده ويبقى بومبي شويه، ما يبقاش رفيع يعني، يبقى سمكه حلو. برصهم جنب بعض بالشكل ده. وفي المرحله دي بكون مشغله الفرن على درجه حراره 180. الكوكيز بتاعنا بيدخل على الشبكه مش على الارضيه ولا فوق، على الشبكه. مشغله الفرن من تحت بس. بيقعد من 25 ل 30 دقيقه، طبعا دي بترجع لسرعه الفرن بتاعك. هتلاقي ريحته طبعا خطيره بسبب الزبده واللبن البودره والحاجات الحلوه اللي احنا حاطينها. وهتعملي ما شاء الله كميه حلوه. عملت 63 قطعه بالظبط. وزن القطعه بالنسبه للناس اللي بتحب تشتغل بالحجم القطعه، انا عملتها 15 جرام. طالعه ما شاء الله حجمها حلو جدا، وفي القطن حلو، وشكلها كمان بعد التسويه حلو. اول ما بيطلع من الفرن ما تجوش جنبه وما تلمسوهوش خالص، سيبوه كده في الهواء، لان طبعا الشوكولاته اللي احنا حاطينها بتبقى سايحه جدا. واي لمسه للكوكيز بتاعك طبعا الشوكولاته هتسيح وهتبهدل الدنيا، فسيبوه لحد ما يبرد خالص والشوكولاته تتصلب تاني بعد ما يهدى ويبرد. وبالنسبه لو عايزه تحفظيه اطول فتره ممكنه ناعم ومقرمش زي ما هو من غير ما يطرى، هتحطيه في علبه محكمه الغلق، بس طبعا بعد ما يبرد وما يطلوش اي هوا هيفضل معاكي مده حلوه. تقدري تفطري بيه الولاد قبل ما ينزلوا الصبح وياخدوا منهم كمان في اللانش بوكس. بجد الوصفه دي هتبقى ادمان بالنسبه لهم. ما تنسيش لو عجبك الفيديو تحطي لي لايك، واشوفك في فيديوهات تانية بحفظ الله ورعايته.